مرحبا. ليه منسعل؟ السعلة أو الكف هو انفجار مفاجئ للهواء من الرواية على لحمة الحلق وبسرعة هائلة. ممكن شبهها لطابة التنس بسرعة 75 كيلومتر بالساعة أو البيسبول 130 كيلومتر بالساعة، بينما السعلة هي أسرع بكتير فسرعتها ممكن توصل لل 150 كيلومتر بالساعة. بالسرعة القوية للسعلة بتنظف المجاري الهوائية من كل جسم غريب معلق أو بيعترضها. لتتم السعلة عدة أمور بتحصل بانتظام. مثلا إذا شفنا شو بيصير إذا شوية مي وصلوا على القصبة الهوائية، أول شي بيصير هو الأوتار الصوتية بتفتح زيادة عن الطبيعي تيدخل كمية زيادة من الهواء على الرواية. تاني شي الابيجلوتس أو لحمة الحلق بتسكر على الهواء، بالوقت ذاته عضل البطن والضلوع بيشدوا سوا تيعلى الضغط ورا لحمة الحلق اللي بيوصل لانفجار الهواء المحبوس، وبيطلع معه صوت لما بيمرق على الأوتار الصوتية. الهواء الطالع بيظهر معه الجسم الغريب أو المي وبيرجع الشخص يتنفس عادي. صحتكم مهمة بس الأهم تحافظوا عليها. تروني بكرة مع تب جديد. تشاو.